سويتها يا النذل، سويتها يا حسرتي، يا ورمه خبيثة ونايمه بقلبي. ناديه؟ والله زين ومتذكر اسمي ناديه. ليش؟ ليش كامل ليش؟ النوب مشغلهم دي جي، مشغلهم دي جي ترقصهم على جراحي. واحد منكم يقول لي انا مسودنه وخبله انطي الف ليدك. انا بحيلي ومن حقي اتزوج. يا حيل يا حيل، انت من السقوط لهسه ما بايسني، منين جاك الحيل؟ انت من يدق المنبه تشاهد. انت اشتبرتيني؟ خلنا نفتهم انت منو؟ انت ياهو؟ انا ابو العروس، وكامل ما قال انا مزوج. يا كان 40 سنة اللي قضيتها وياي ايش قلت لهم؟ صديقتي بالفيس. ليش كامل ليش؟ ايش ناقصني؟ ناقصني جمال، اخوي اسمه جمال ماكو فرق. ناقصني انوثه، جاي ياخذ حبوب والطبيب قال استمري. ناقصني حنان، عندي رقم هسه خابر لك عليها. ليش؟ انت ايش دوختيني؟ ترى كامل من حقه يتزوج الوحدة والثنين والثلاثة بكيف. انت والعروس، انت شلون يطيق قلبك تزوج بنتك كل واحد ايد السقوط؟ هو شنو نعطيها المدرسة؟ ناديه روح للبيت وما تنفهم. اي اروح للبيت، بس يمتى؟ لما انت تروح المذبح الاخير. قطعت هاي المسافة وجيت متعني، اجيت انا وبندقية الكامل الهني، ولخلي البندقية بعرسك تغني. ها اخوتي ها، ويستاهل شاجور رميلة، يستاهل شاجور رميلة. ناديه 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 ناديه. جاي يسجل غيابات على كيف غير مصوبه. ناديه سامحيني ناديه سامحيني. كامل كامل انت جرحت كبريائي. يعني شلون؟ والله ما ادري، سبعة مسلسلات. كامل كامل، انا بس عندي سؤال واحد. شنو؟ قد ما اكل بصل. كامل. نعم. كامل. نعم. انا اطلب منك طلب واحد. شنو هو؟ من تموت خي دفنوك يمي. ليش؟ حتى اسلك جدك.